السلام عليكم. كيبان والو دابا؟ واش كيبان لكم ولا لا؟ خويا مصطفى، واش كيعاود كيبان لك دابا الصوت؟ واش مزيان؟ ها انت حيت نخدمو هكا كيبان لك. خاي مصطفى، واش كيبان لك دابا؟ وقيلا ما كتسمعنيش. دابا دابا واش باين؟ واخا ما خصني نجي في الضو. باين اخويا. المهم كنظن دابا غادي يكون باين مزيان. نتوكلوا على الله. خا الضيف راه عنيف مخي. يلا على بركة الله. ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش يطلع لاكبر عدد ديال الناس، باش نستافدوا جميع. واول حاجه غادي نخدمو، ديروا حداكم ورقه والستيلو باش نخدمو مجموعين وباش تكتبوا، وفي نفس الوقت نتجاوب معاكم. ما يمكنش نبقى نهضر غير هكا بوحدي. نهضروا احسن اننا يكون واحد الكومونيكاسيون بيناتنا، باش انا ما فهمتوش شي حاجه ولا ما بانت لكم شي حاجه نعاودها. ما كاين حتى شي مشكل، على الراس والعين. نتوكلوا على الله. نديروا غابيل لهاد الشيمه هادي لحقاش مهمه بزاف. قلنا لي تيتخ فيهم دوكا. كاين لي تيتخ اللي كنشريوهم وعندنا اكثر من عام، وكاين لي تيتخ اللي قل من عام. لي تيتخ اللي اكثر من عام سميتهم ايموبيليزاسيون فينونسيير. لي زيموبيليزاسيون فينونسيير لي زيموبيليزاسيون فينونسيير فيهم دوكا. كاين لي تيتخ دو بروبريتي اي لي تيتخ دو كريونس. لي تيتخ دو بروبريتي فيهم كذلك دوكا. عندنا هاد الكونط وهاد الكونط. عندنا تيتخ دو بارتيسيباسيون اي لي زاكسيون. لي تيتخ دو بارتيسيباسيون فوقاش كنستعملوهم؟ الا كان عندنا مثلا في l'exercice attaque avec un objectif de pouvoir, de contrôle, de l'influence, objectif stratégique. كتعرف بانك في الكا ديال لي تيتخ دو بارتيسيباسيون الى عطاك اكتيف، عطاك ان اوبجيكتيف دو ديفيدوند. الى عطاك واحد لوبجيكتيف دو ديفيدوند، عرف بانك عندك لو كا ديال لاكسيون. يعني كنفرقوا مع ما بين لوبجيكتيف ديال كل. سمحوا لي نسد هاد الشارجر هذا. يعني من لوبجيكتيف كنعرفوا واش حنا في لي تيتر دو بارتيسيباسيون ولا لاكسيون كنستعملوا، ولا كنا في لو تيتر دو بارتيسيباسيون كنستعملوا هذا الكونط هذا 25/10. الا كنا في لوبجيكتيف دو ديفيدوند كنستعملوا اكسيون 25/81. بالنسبه لي تيتر دو كريونس، ديجا هضرت على لي تيتر دو بروبريتي والفرق بيناتهم ما بين لي تيتر دو كريونس. لي تيتر دو كريونس عندنا اوبليغاسيون، بون ديكيبمون، بون ديفيرس. اوبليغاسيون كنستعملوا هذا الكونط. بون ديكيبمون الا كان عندنا اكثر من عام كنستعملوا من هذا الكونط. كان عندنا اكثر من عام بالنسبه للبون ديفيرس، بون دي تريزور كنستعملوا هذا الكونط. بالنسبه لي تيتر دو بروبريتي الا كنا قل من عام، بالنسبه لقل من عام كنستعملوا عندنا اكسيون بارتي ليبيري، اكسيون بارتي نون ليبيري. بالنسبه لاكسيون بارتي ليبيري هي قلنا فيرسي على لا سوسيتي، يعني واحد سوم دارجون فيرسي على لا سوسيتي.
بارتي نون ليبيغي هي واحد ني با فيرسي يعني كريدي ستانديد، يعني ما واحد الشخص شرا واحد لي تيتر فيرس هاد الشركه واحد لاصوم ما فيرساهاش، هذيك اللي فيرساها هي اكسيون بارتي ليبيغي، وداكشي اللي ما فيرساش هو اكسيون بارتي نون ليبيغي. بالنسبه لاقل من عام، يعني الا كان عندنا اوبليغاسيون اقل من عام كنديروا هاد الكونط اوبليغاسيون 35/4، ولكن الا كان عندنا اكثر من عام كنديروا 24/81، يعني نفس السميه ولكن مختلف الكونط في البلون كونطابل ماروكان. بالنسبه للبون دي كيس اي بون دو تريزور الا كان عندنا اقل من عام كنستعملوا هاد الكونط. هاد الشيء راه مهمه بزاف، يعني حاولوا تكتبوها بطريقتكم، او عجبتكم هاد الطريقه كتبوها، ما عجبتكم تكتبوها بطريقتكم، وان شاء الله راه مهمه، يعني بها تخدموا اي حاجه ديال لي تيتر ما غتلفوش عليها. واخا نمشيو لاكيزيسيون ديال لي تيتر بالزربه. عندنا لاكيزيسيون دي تيتر لاكيزيسيون دي تيتر بالنسبه واحد الكا، نشوفوا الكا ديال تي في بي. الكا دو تي في بي دي فالور دو بلاسمون اقل من عام. الكا دو تي في بي كنستعملو عندنا في الديبي اكسيون بارتي ليبيري، اكسيون بارتي نون ليبيري، سيرفيس بانكير ايتاتيفيا ريكيبيرابل. بالنسبه للكريدي بونك ديت سور اكيزيسيون دي تيتر دو فالور دو بلاسمون اي فالور دو بلاسمون تي في بي. هاد لي ديت هما كنا اكسيون بارتي نون ليبيري. هادشي ديجا هضرت عليه في اللايف الاول باش ما نكثروش فيه وما نضيعوش الوقت. نمشيو للسيسيون ديال لي تيتر. بالنسبه للسيسيون ديال لي تيتر فوالا هنا عندنا سيسيون ديال لي تيتر. فوالا كيبان لكم ولا لا؟ الكا دو تي في بي تيتر اي فالور دو بلاسمون. غنمشيو ليكزيرسيس ديريكت باش تفهموا ونعطيكم ستركتور ديال الجورنال كيفاش نكونطابيليزيها في الجورنال. La société X cède ce portefeuille titre suivant. Cession يعني كنبيعو، cède يعني باع. 340 obligations, des obligations au cours de 520 dirhams l'unité. Elles ont été acquises il y a 6 mois au cours de 450 dirhams. نشوفوا هاد البروميير اوبيراسيون. شنو قلنا في البروميير اوبيراسيون؟ يعني بعنا واحد 340 اوبليغاسيون او كور دو 520 درهم لينيتي، وشريناهم هادي 6 شهور. يعني من شريناهم هادي 6 شهور بشحال الثمن باش شريناهم هادي 6 شهور؟ شريناهم ب 450. دابا هنايا عندنا واحد اللعيبه. دابا انت من كتشري واحد الحاجه وكتعاود تبيعها عندك واحد الهدف، يا اما ربحتي يا اما خسرتي. يعني كتشوف راسك واش ربحتي ولا خسرتي، وباش تعرف راسك واش ربحتي ولا خسرتي كدير يعني بشحال بعتي وكتنقص منه داكشي بشحال شريتي، وكتشوف راسك واش ربحتي ولا خسرتي. الا كان بقى لك الفلوس يعني راك ربحتي، وكان ما بقالكش الفلوس بالعكس انت ضيعتي من عندك راك خسرتي. فهمتي دابا البلان؟ يعني تنشوفوا بالنسبه للكا دو تي في بي كنشوفوا راسنا واش ربحنا ولا خسرنا. الا كنا ربحنا كنديروا هاد الكا. دابا هنايا هاد ليكزيرسيس عندنا دير ربحنا، يعني كنشوفوا البري دو فونت. فين هو البري دو فونت؟ هو 520 والبري داشا هو 450. 520 ناقص 450 الا درناها كتساوي لنا 70، و70 يعني بلس 70 يعني عندنا بلي فالي يعني رابحين. فوالا دابا اول حاجه كنديرو في الجورنال بالنسبه للسيسيون ديال تي في بي كنحطو البنك في الدي في، كنحطو في الكريدي اوبليغاسيون هذا يعني قل من عام، وعندنا برودوي نيت سيغ سيسيون دي تي في بي. دابا عندنا دو كا. الا كنا قلت لك عندنا الا كان عندنا البلوس يعني عندنا بلي فالي. الا كان عندنا بلي فالي كنستعملوا هذا الكونط هذا فين؟ الا كان عندنا كنستعملوه في برودوي
كنستعملو في الكريدي. برودوي نت sur session de TVP. إلا كان عندي موان يعني كنت خاسر، يعني موان فالي كنستعمل كندير هاد الكونت كنديرو في الديبي شارج نت sur session de TVP. واخا نمشيو لهاد لوكا هذا ديال هاد ليكزارسيس هذا. هاد ليكزارسيس عندنا اوبليغاسيون، قلنا كنديرو اوبليغاسيون عندنا بنك بالنسبه للكريدي، وعندنا كنشوفو واش بلي فالي ولا موان فالي. قلنا غنشدو 300 غنشدو 520 اللي هو البري دو فونت ناقص البري داشا اللي هو 450 كتساوي لنا 70. يعني عندنا بلي فالي، يعني عندنا بلوس بلي فالي كنستعملو قلنا في الكريدي برودوي نت sur session de TVP. هذا الكونت ديالو الرقم ديالو هو كاين في الكلاس 73 85. وعندنا هنا كنستعملو اوبليغاسيون لحقاش بعنا لي اوبليغاسيون اللي الكلاس ديالو حيت قل من عام 35 04. وبالنسبه للبنك ديجا 51 41. دابا بالنسبه للحساب بالنسبه لابونك كنديرو دائما لو نومبر، عقلوا عليها كتبوها عندكم، لو نومبر ديال لي زوبليغاسيون مضروب في البري دو فونت. يعني لو نومبر شحال عندنا ديال لي زوبليغاسيون في البري دو فونت. بالنسبه للاوبليغاسيون اللي عندنا في الكريدي هو لو نومبر فوا البري داشا. وبالنسبه للبرودوي ديسيسيون يعني الا كان عندنا بلي فالي كنشدو داكشي شحال يعني شحال شاطنا، غنشوفو لو نومبر فوا البري دو فونت موان البري داشا وكنحسبوه. يعني كتجينا ستركتور بحال هكا، لا بونك لو نومبر فوا البري دو فونت كيساوي لنا 176800. لو زوبليغاسيون درنا لو نومبر فوا البري داشا، يعني النومبر هي 340، البري داشا هو 450 كتساوي لنا 153000. والبرودوي نيت سيغ سيسيون هي لو نومبر 340 فوا 70 كتساوي لنا 23800. يعني كنخدمو بهاد ستركتور هادي. بالنسبه هذا لوكا لقينا عندنا بلي فالي. نمشيو لوكا اللي عندنا موان فالي. عندنا 670 اكسيون او كور دو 220 درهم l'unité. La valeur nominale c'est 180 libérés de 7 sur 8. Cours d'acquisition 290. Alors دابا هنا عندنا اكسيون ما عندناش اوبليغاسيون. بالنسبه للاكسيون شنو قلنا؟ عندنا 670 اكسيون بعناها ب 220 وشريناها، يعني هذا البري دو فونت. البري داشا كنا ديجا شريناها ب 290. وعندنا لا فالور نومينال اللي هما لي ديت يعني بارتي نون ليبيري. قلنا البارتي نون ليبيري عندنا لا فالور نومينال هو 180 وعندنا 1 sur 8 بارتي نون ليبيري. دابا الا درنا 220 موان 290 كتساوي لنا ناقص 70. الوغ عندنا موان فالي. فوالا غنمشيو للكونطابيليزاسيون ديال الجورنال. بالنسبه للكونطابيليزاسيون ديال الجورنال حتى هي ساهله. عندنا لا بونك توجور في الديبي. عندنا يعني لا بونك توجور في الديبي كنديرو لو نومبر
des actions fois le prix de vente. وعندنا charge nette sur session de TVP حيت عندنا موان فالي هذه ديال الموان فالي يعني كنديروها في الدي بي charge nette sur session de TVP وهاد dette sur acquisition de TVP. بالنسبه لديت سيغ اكيزيسيون دي تي في بي هذه ديال لا بارتي نون ليبيري كنديروها حتى هي الا كان عندنا بارتي نون ليبيري كنديروها في الدي بي. وبالنسبه للكريدي كنمشيو نشدو نفس هذا عندنا بارتي اكسيون بارتي ليبيري اكسيون بارتي نون ليبيري. لاكسيون بارتي ليبيري دائما هي لو نومبر في البري داجا لو نومبر فوا البري داجا حطوه عندكم. واكسيون بارتي نون ليبيري توجور كتبقى هي هذيك لو نومبر فوا البري فوا لا فالور نومينال فوا لو ريست يعني لو ريست ديال اللي بقى لنا ديال البورسونتاج ديال البارتي نون ليبيري. وكنحسبوا صافي يعني كنحسبوا كنجمعوا هادشي كنقصوا منو هادشي كيخرج لنا لا بونك راه كيكون ديجا خارج لنا. واش فهمتوا هاد لوكا ولا نعاود نشرحو يعني من جديد بطريقه اخرى؟ هذا الكا دو تي في بي. بالنسبه للكا سيسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون عندنا session de participation. Exercice. Session de 870 actions acquis dans un objectif de contrôle. قلت لكم دائما ملي تيكون عندنا واحد لوبجيكتيف دو كونترول ولا دو بوفوار ولا كذا كنعرفوا بانه عندنا تيتر دو بارتيسيباسيون. Au cours de 270 l'unité. Alors, acquisition de l'objectif. يعني هذا le cours de prix de le prix d'achat حيت acquis dans un objectif et le prix de vente c'est 220 ou le prix d'achat c'est 270. La valeur nominale 250 dirhams libérée de 65. Alors 35 c'est parti non libéré le reste. Commission bancaire c'est 310 dirhams hors taxe TVA 10%. Travail à faire passer le journal de la société. بالنسبة كان لا سوسيتي كنديرو كونطابيليزيو هذا دائما كنخدمو بهذه الطريقة هذه. كنحطو قلنا لا بنك كنحطو عندنا لا بنك في الدي بي 51 وعندنا سيرفيس بونكير اللي هي ديجا عندنا كنحطوها ايتا تي في ريكيبيرابل. وبالنسبه للكريدي كنحطو برودوي دي سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير. البرودوي دي سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير كيدخل بلو نومبر فوا البري دو فونت يعني شحال لو نومبر ديال لي تيتر عندنا كنضربوه في البري بشحال بعناه وكنحطوه هو البرودوي دي سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير. وكنجيو للدوزيام كونطابيليزاسيون كنديرو لا فينا دي زيموبيليزاسيون فينونسيير سي دي كنحسبوها بحال البارتي ليبيري اللي هي عندنا البارتي ليبيري اللي هي عندنا شحال لو نومبر ديال لي زاكسيون 78 اللي هي البري لو نومبر فوا البري داشا. وبالنسبه لي ديت غاتاشي دي بارتيسيباسيون هادي بارتي نون ليبيري. لي بارتي نون ليبيري ديجا كتبقى لنا هي لو نومبر فوا لا فالور نومينال فوا لو ريست. وبالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون كنجمعوا لا فينا مع لا بارتي نون ليبيري او هادي راه كتمثلنا البارتي ليبيري يعني البارتي ليبيري بلس البارتي نون ليبيري وكتعطينا التيتر دو بارتيسيباسيون. غادي نحسبوها هانتوما عندنا قلنا لا بنك عندنا برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير هي لو نومبر ديال عندنا لو نومبر سي 870 fois le prix de vente c'est 220 est égal عندنا 860 fois 220 191,400 كتساوي لنا 191,400. كنجيو كنحطوها هنايا
produit de cession des immobilisations financières. عقلوا على هذا الكونط هذا. دوزيام كونطابيل كنديروا لا فينا هي لو نومبر فوا، كتبوا يعني باش تعقلوا على هذا، لو نومبر فوا البري داشا، وهنايا عندنا لو نومبر فوا لا فالور نومينال فوا لو ريست. هكا كتكونطابيليزا يعني في الجورنال. نمشيو للسيسيون دي زيموبيليزاسيون يعني لي زاكسيون. بالنسبه لي زاكسيون عندنا 6 exercices session de 920 actions au cours de 225 dirhams l'unité. Valeur nominale 200 dirhams libérée de 2 sur 3. 6 actions ont été acquis يعني شريناهم هذه 16 شهر، يعني 16 شهر فات عام. يعني هنا عندنا action la valeur voilà au cours de 275 dirhams, commission bancaire 120, TVA 10%. Travail à faire: présenter le journal de la société, calculer le résultat de la session. هنا نكالكولو الريزلتا نشوفوا واش رابحين ولا خاسرين. بالنسبه للكونطابيليزاسيون ديال الجورنال، اول حاجه كنديروها حتى هي نفس بحال تيتر دو بارتيسيباسيون. كنمشيو كنحطوا لا بنك، كنحطوا عندنا شي سيرفيس بونكير، يعني عندنا كوميسيون بونكير يعني سيرفيس بونكير، سيرفيس بونكير، سيرفيس بونكير عفوا، ايتا تيفيا، ايتا تيفيا ريكيبيرابل. كنجيو لهنايا كنديرو سيسيون produit de cession des immobilisations financières, produit de cession des immobilisations financières. بالنسبه للحساب كنخليو لا بنك هي الاخرى. كنمشيو نشوفوا شحال بعنا حنايا. لو نومبر عندنا 920 مضروبه بشحال بعناها اكسيون او كور يعني اوكي. الوغ في 225 عندنا 920 في 225 يعني بشحال بعناها. كالكي ما عرفين حتى فوالا. قلت لك لو نومبر فوا دائما البري دو فونت، ماشي في لا بنك عفوا. هنايا لو نومبر فوا البري دو فونت في الكريدي دائما. يعني عندي 920 فوا 225 كتساوي لنا 207 ألف 207,000 207,000. وكنجيو كنحطو كوميسيون بونكير هي الاولى. شحال عندنا دائما اور تاكس. نحط لكم هنايا سيرفيس بونكير اور تاكس، توجور اور تاكس سي 120 و 10% ديال 120 هي 12. كنشدو هاد 207,000 كنقصو منها 120 و تنقصو منها 12 وكنحطوها في لا بنك. يعني شنو تنبغيو نقولو؟ انا بعت بهاد الثمن وهاد الثمن، يعني لا بنك كدي واحد حقها منه داكشي الخدمه اللي خدمات معايا، وكذلك التيفيا كدي واحد البورسونتاج، وداكشي اللي شاط ليه هو اللي كيبقى لي في لا بنك. يعني لا بنك كتحيد الخدمه ديالها، وكذلك التيفيا كتمشي، داكشي اللي بقى لي هو اللي كيبقى لنا في لا بنك. يعني عندنا 207,000 ناقص 120 ناقص 12 كتساوي لنا 206 و 868. 206 و 868. كنجيو كنعاودو دوزيام كونطابيليزاسيون اللي هي عندنا لا فينا. كنحطو لا فينا دي زيموبيليزاسيون financière CD des immobilisations financières CD.
دائما يعني دي بي، وكنجي وكندير ديت دو فينونسمون ديفيرس، دو فينونسمون ديفيرس. وهنا في الكريدي كنجيب اكسيون. شنو قلت لكم هنايا؟ هذه بحال الكا دو بارتي ليبيري كنحسبوها، وهذه هي لو كا دو بارتي نون ليبيري. لو كا دو بارتي ليبيري هو لو نومبر فوا البري داشا، وهاد الكا دو بارتي نون ليبيري هو لو نومبر فوا لا فالور نومينال فوا لو ريست ديال البورسونتاج ديال الان. بالنسبه عندي البري داشا في الاكيزيسيون سي 275 فوا 920. عندنا 920 فوا كتساوي لنا 253,000. 253,000. وبالنسبة لي ديت دائما قلنا البارتي نون ليبيري كتحسب بلو نومبر 920 فوا لا فالور نومينال 200 فوا لو ريست. عندي 2 sur 3. alors partie libérée, partie non libérée c'est 1 sur 3 كتساوي 61,033,333 كذا كذا. كنجمع هادي مع هادي وكنحطها هنايا، يعني كنجمع بارتي ليبيري مع بارتي نون ليبيري وكنحطها هنايا وصافي. هذه هي الكونطابيليزاسيون ديال السيستيون ديال لي زاكسيون. نمشيو نحسبوا الريزلتا. بالنسبه للريزلتا كنشوف راسي واش رابح ولا خاسر. عندي لو نومبر، شحال لو نومبر قلنا هنايا؟ عندنا 920 اكسيون. كنضربوها فاش؟ كنضربوها باش نشوفوا البري داشا، البري دو فونت ناقص البري داشا، كتساوي كنشوف راسي واش رابح ولا خاسر. يعني البري دو فونت سي 225 والبري داشا 275. 225 ناقص 275 920 يتيكال. عندك 920 فوا كتساوي لنا ناقص 46,000. والريزلتا يعني عندنا موان فالي، كنكتبو بانه الوغ لو ريزلتا دو لا سيسيون اي موان فالي. الوغ لو ريزلتا de la scission est moins value. بقات لنا سيسيون الاخرى، كان الاخر سيسيون ديزو اوبليغاسيون ايموبيليزي. فوالا سيسيون ديزو اوبليغاسيون ايموبيليزي اكثر من عام، حيت حسبنا قل من عام، دابا نحسبو اكثر من عام. عندنا سيسيون دو 560 اوبليغاسيون شريناهم هادي 2 ans au cours de 770 dirhams l'unité au cours de 820 dirhams. يعني شريناهم بعناهم بهاد الثمن وشريناهم بهاد الثمن. دابا هنايا دائما كنجيو كنحطو لا بونك في الدي بي، وعندنا برودوي سيغ سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير. ما عندناش هنا شي سيرفيس بونكير ولا ايتاتيفيا ريكيبيرابل. دائما البري دو فونت اي لو نومبر فوا البري دو فونت. قلنا البرودوي ديال السيسيون كنحطو لو نومبر فوا البري دو فونت 560 فوا 820 وكنحطو لا بونك لحقاش ما عندناش يتساواو. كنمشيو لا فينا.
هنا ما عندناش بارتي ليبيري و بارتي نون ليبيري. لا فينا هذا كنحسبوها عاديه، يعني البارتي نون ليبيري ايت ايكال زيرو. هنايا يعني غتكون كامله. عندنا البخي لو نومبر فوا البخي داشا، وكذلك لا فينا هي لو نومبر فوا البخي داشا. وصافي كنجمعو كنلقاو الحساب. بالنسبه للريزلتا كنشوف واش عندي بلي فالي ولا موان فالي. كان دائما البري دو فونت ناقص البري داشا. يعني البري بشحال شريت ب 800 باش بعت ب 820 وشريت ب 770. كنشد لو نومبر دائما. لو نومبر شحال عندنا 560 اوبليغاسيون مضروبه فوا البري دو فونت 820 ناقص البري داشا 770. هذه هي لو ريزولتا. كنشوف واش عندي بلي فالي ولا موان فالي. الا كان عندي البلوس بان راه عندي بلي فالي، كان عندي موان راه عندي موان فالي. 560 فوا 220 ناقص 770 كتساوي لنا 28,000. يعني عندنا بلي فالي. هادو هما لوكا ديال السيسيون بهاد الطريقه. يعني كنكونطابيليزيو السيسيون ديال لي تيتر. بالنسبه للناس اللي دابا حاضرين معايا، واش فهمتوا ولا نعاود بطريقه؟ شنو ما فهمتوش، شنو نعاود، شنو ما نعاودش، واش نخدم معكم نعاود شي دي زيكزارسيس؟ يعني انا كنتسناكم. واش مزيان ولا ماشي مزيان؟ كلشي مزيان. الا كان كلشي مزيان نحبسو هنا. كان شي حاجه ما مفهوماش نعاودو نشرحوها، ما كاين حتى شي مشكل. حنا هنا يعني بحال الخوش باش كل واحد يعبر على الفكره ديالو، ما كاين حتى شي مشكل. الوغ كنظن بانه محال واش الانسان غادي يجاوب. الوغ شكرا بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في لوكا يعني الشابيتر الثاني اللي هو لي زامورتيسمون ان شاء الله باش نشرحوه. غنكون سالينا مع لي تيتر، ماشي سالينا معاهم يعني نهائيا. مازال غادي نعاودو نلقاوهم في لي كادو بروفيزيون، ولكن دابا حاليا سالينا معاهم. ندخلو الشابيتر ديال لامورتيسمون، وموراها من ساليو من لامورتيسمون ندوزو لي بروفيزيون. شكرا بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير وساعتكم مبروكه. لحد الان ما كاين حتى شي واحد يعني اللي جاوب وقال بانه راه خاصها شي حاجه. الوغ اوفوا.